السلام عليكم. اليوم درس جديد سيستيم غينال بالدارجة. قبل ما نبدا الشرح نتمنى تابونا في لاشين ديالنا ودعمونا بلايك اذا عجبكم الفيديو ان شاء الله. دونك لا سيستيم غينال كتكون جوج الكيلي، يعني عندنا دو غين. هاد لي غين كيعندنا فابريكاسيون ديال لي غين وكيعملونا اكسكريسيون يإليميني لي ديشي métabolique. هذا لا برانسيب فونكسيون ديال لي غين إليمينيسيون دو ديشي ميتابوليك، سبستانس توكسيك بحال ميديكامون بحال امونياك، يعني كيوقع لهم سيكريسيون يعني اكسكريسيون كتإليمينيهم. وعندنا كتعندنا حتى الريغيلاسيون ليكيليبر د الماء والكتروليت بحال البوتاسيوم الصوديوم الكلور. وكتعندنا حتى الريغيلاسيون ديال البي اش يعني اسيدو بازيك يعني اش بليس، يعني باش كطرحنا واحد اش بليس في لي تيبيل دو اير باش كيوقع له سيكريسيون، باش كيكون عندنا البول ديالنا كيكون اسيد. وعندنا كتعندنا حتى الكونترول ديال لا بريسيون الارتيريو باغ لا برودكسيون دو واحد هرمون لاغينين. هاد لاغينين اللي كتنتج لنا جيكستا غلوميري. عندنا البرودكسيون كتعملنا حتى البرودكسيون دو واحد هرمون ايريتيو بيوتين، هذا ضروري باش كيوقع لنا فورماسيون ديال الجلوبيل روج. وكتعملنا حتى البرودكسيون ديال واحد لا فورم اكتيف دو لا فيتامين دي، كيكون عندنا اناكتيف كترجعوا لنا اكتيف. هذا هو الاناتومي لا ديال لي غين. عندنا لي غين، عندنا لي نيفرون، كوربوس كيندومال، بي اباري جيكستا غلوميرال. اباري جيكستا غلوميرال هي لا ماكيلا دانسا زائد جيكستا غلوميرال. هذا هو الكليه ديالنا. عندنا الكابسيل دو غينال، كابسيل اللي كتحيطنا باللي غين. وعندنا الكورتكس غينال كيكون الفوق. وعندنا ميديلا غينال. قلنا ان الميديلا كل ما هودنا في الميديلا كيكون لا سالينيتي كطلعنا. دونك في لا ميديلا عندنا بزاف ديال لي نيفرون. يعني هنايا شنو كنسميو هادوما؟ كنسميوهم لا بيراميد دو مالبيي. هاد لا بيراميد دو مالبيي كيكونوا فيهم لي نيفرون. دونك هادو دو غين قلنا هذا لاناتومي د لا غين. بيراميد دو مالبيي، كابسيل دو بوما، كابسيل دو لا غين. وعندنا لو بابي هذا. اهم حاجه البيراميد دو مالبيي اللي كيكونوا فيها لي نيفرون. وعندنا ارتير غينال، لا فين غينال، لا بليف غينال، إيريتير. صافي كما قلنا دابا يعني ميديلا وكورتكس. هذا هو البيراميد دو مالبيي اللي كيكون فيه لي نيفرون. هذا لي نيفرو ديالنا الاناتومي ديالو. قلنا هذا اللي كيدخل منه الدم اسمه الارتيريول افيرون، واللي كيخرج منه الدم كيكون اسمه عفوا اللي كيخرج منه الدم كيتسمى الارتيريول افيرون. هذا الجلوميرال فين كيوقعنا الفلتراسيون. هذه اللي كتحيطنا بالجلوميرال اسمها الكابسيل دو بومان. هذا اللي حدا الجلوميرال اسمه تيبيل كونتورني بروكسيمال يعني قريب. وهذا اللي هذا التراجي هذا اسمه لانس دو إلي. لانس دو إلي هذا اللي هو ديسوندونس. وهذا اللي طالع لارج يعني واسع اللي طالع اسوندونس. وهذا اللي هذا اللي تيب اللي بعيد كنسميوه تيبيل كونتورني ديستال، هذا اللي بعيد. وهذا اخر حاجه هذا تيبيل كوليكتور، هذا اللي كيهود منه لي غين. دونك قلنا ان الفلتراسيون كتوقعنا في الجلوميري. عندنا جوج ديال
جوج ديال لي كابيلير لي نيفرون، يعني دو تيب دو كابيلير. عندنا لي كابيلير بيريتيبولير اللي كتحيطنا بلي تيبول ديالنا، وعندنا الكابيلير غلوميري. عندنا كابيلير غلوميري spécifique à la filtration ou le capillaire péritibulaire spécifique à réabsorption. وعندنا دو تيب دي نيفرون. عندنا لي نيفرون كورتكس، يعني كيكونوا في لي كورتكس، يعني كيكونوا قصارين والنسبة ديالهم كبيرة، يكون 85% عند الإنسان. وعندنا لي نيفرون جيكستا ميديلا لي طوالين كيوصلوا لنا حتى لي ميديلا، كنقولوا لهم جيكستا ميديلا، نيفرون جيكستا ميديلا. وعندنا ديك لي نيفرون كورتكس كيكونوا لي كابيلير ديالهم تري غاميفي، يعني غاميفي. باغ كونطخ لي كابيلير اللي كيكونوا في جيكستا ميديلا كنسميوهم اللي كيكونوا ماشي غاميفي وكيكونوا نفس التراجي د لانس دو إلي، كنسميوها فازا ريكتا. فازا ريكتا هما الكابيلير اللي كيكونوا نفس التراجي د لانس دو إلي. وفازا ريكتا هي كتعدنا هي كونتر لو كورون، وكتعدنا مانتيان دو ميديلا اكسترن اي انترن. دونك نمشيو ساعة نشرح. وقلنا بلاتي، قلنا ان ملي كيوقع الفلتراسيون مي كيوقعش الفلتراسيون الجلوبيل روج، ومي كيوقعش الفلتراسيون من البروتين وبعض الاسيد غرا، لان هما عندهم يعني عندهم هما كبارين، يعني الديستونس ديالهم كبارين، ما يقدرش يتفلترا في المومبران، يعني المومبران دو فلتراسيون ما كيجوزوش منه، كيرجعوا كيتفلتراو غير الجليكوز، اسيد اميني، بوتاسيوم، الماء، يعني الكتروليت. اوكي نكملو. عفوا. في لي تيبول كونتورني بروكسيمال شنو كيوقعنا الريابسوربسيون 100% د اسيد اميني و د جليكوز، وكيوقعنا بايش بواحد كو ترانسبور هو صوديوم ان ا بلس. هاد العمليه كنسميوها ترانسبور اكتيف سكوندير، عقلوا عليها. قلنا تما في عاود كيوقعنا الريابسوربسيون ديال البوتاسيوم و الصوديوم، كيدخلوا لنا في واحد لا بومب. يعني علاش كنقولوا لها لا بومب صوديوم بوتاسيوم؟ لان كيدخلنا تما ا تي بي. كيدخلوا لنا لي تيبيل جوج د البوتاسيوم وكيخرجوا لنا كيمشيو لنا من الكابيلير بيريتيبولير باش كيمشيو لنا للدم 3 الصوديوم. يعني كيدخلوا لنا في الكابيلير جوج د البوتاسيوم كابليس وكيخرجوا لنا 3 الصوديوم كيمشيو للكابيلير. هادي باغ لا بومب. يعني ساعه نشرحوا هادشي في الفيديو اخر. هاد كل بارتي د لي تيبيل غنعطيوها حقا. دابا كنشرحوا الاناتومي شنو كيوقع لنا في لي نيفرون. كيوقع لنا حتى الريابسوربسيون د شنو اسمو د الكلور، وكيوقع لنا الريابسوربسيون حتى د الماء، لان فيما مشى الصوديوم كيتبعوا الماء. وكيوقع لنا الريابسوربسيون حتى د البيكربونات. فهاد دابا حنايا كنهضروا في لي تيبيل كونتورني بروكسيمال. عقلوا على ديك اللي قلت لكم ان الجليكوز اي اسيد اميني كيوقع لهم ريابسوربسيون 100%، ما كيبقاوناش في لي تيبيل صافي. ملي كيوصلوا في لي تيبيل كونتورني بروكسيمال كيوقع لهم ريابسوربسيون 100%. عقلوا عليها صافي. هادشي اللي كاين اللي كيوقعنا تما. فلانس قلنا فلانس دو إلي ديسوندونس كيوقعنا الريابسوربسيون عيد الماء، لان تما عيد لابورت عيد د الماء صافي، ماشي لابورت د الكتروليت.
ممكن يوقعنا الغياب سوربسيون عيد الماء. فهنايا في لاتيبيل في هذاك في لانس دو إلي ديسوندونس غياب سوربسيون د الماء فقط. وفي لانس دو إلي اسوندونس في لارج كيوقعنا الغياب سوربسيون د الصوديوم بوتاسيوم د الكلور. ولكن كيدخلوا لنا في ديك كاين لا بومب تما كتكون لا بومب د اتي بي يعني بوتاسيوم صوديوم، يعني بالتدخل واحد لينيرجي يعني ترانسبور اكتيف بريمير. شتي هذا هو الفرق. كاين عندنا ترانسبور اكتيف بريمير، ترانسبور اكتيف سكوندير. سكوندير اللي قلنا ديك اللي يكون ترانسبور كون ترانسبور اللي كي في لوتيبيل كونتورني بروكسيمال باش كيوقع لنا غياب سوربسيون د اسيداميني و د الجليكوز بواحد الكو ترانسبور. يعني انا كنبغي نعاود باش تعقلوا معايا. قلنا نرجعوا عندك لانس دو إلي اسوندونس في لارج، قلنا كيوقع لنا تما الغياب سوربسيون د بوتاسيوم د كلور د الصوديوم، يعني بالتدخل بواحد اتي بي كنسميوها يعني بومب صوديوم بوتاسيوم. قلنا ما كيوقعناش الغياب سوربسيون في لانس دو إلي اسوندونس، ما كيوقعناش الغياب سوربسيون د الماء. عقلوا على هادي. دابا غنشوفو في ليتيبيل كونتورني ديستال. في ليتيبيل كونتورني ديستال كيدخلنا تما الهرمون، كيدخلنا الهرمون اونتي الدوستيرول. الدوستيرول كيدخلنا في ليتيبيل كونتورني ديستال، وكيدخلنا حتى في ليتيبيل كوليكتور في الاخر هذا. دونك شنو كيعملنا هذا الهرمون؟ هذا الهرمون كيعملنا فابوريزي لا غياب سوربسيون دو الصوديوم، يعني كيعملنا غياب سوربسيون دو الصوديوم وكيعملنا سيكريسيون دو البوتاسيوم، يعني فيغ لو تيبيل. يعني الصوديوم كيمشينا للكابيلير و بوتاسيوم كيمشينا للتيبيل باش كيوقع له سيكريسيون، ساعات كيوقع له اكسكريسيون. و حتى في ليتيبيل كوليكتور وبلاتي ما كملناش في ليتيبيل ديستال. ليتيبيل ديستال عاود كيوقعنا تما الغياب سوربسيون حتى د الكلور تما. و في تيبيل قلنا في ليتيبيل تيبيل كوليكتور تما عاود واحد ريسيبتور د الدوستيرون في 2، حيت عندنا في 1 و في 2. في 1 في ليتيبيل كونتورني ديستال و في 2 في تيبيل كوليكتور. تما كيوقعنا الغياب سوربسيون دو الصوديوم. في ليتيبيل كوليكتور كيوقعنا الغياب سوربسيون حتى د الماء باش بواحد الهرمون، هرمون ADH اونتي ديوريتيك. هاد الهرمون هادوما نشوفهم شكون اللي كيفرزوهم وشكون اللي كيحفزوهم فيديو اخر ان شاء الله. دونك صافي منا هذا هو الاناتومي، هذا الشيء اللي كيوقعنا، وعن فيديو اخر ان شاء الله غنكملو. هذا هو لي تيب دو نيفرون، نيفرو كورتكس، نيفرو جيكستاميديلا. هذا اللي شرحته دابا عيد يعني هذا اللي شرحته دابا عيد عاود صافي كلشي واضح ان شاء الله. وبون كوراج والله يعاونكم. نتلاقاو في فيديو اخر وفي الكمال د السيستيم غينال ان شاء الله. اعملوا لايك للفيديو اذا عجبكم وبارطاجوا مع اصحابكم. الله يعاونكم.